هل تعاني من الشخير والاختناق أثناء النوم؟ احذر انقطاع النفس النومي. عندما تستيقظ فجأة في منتصف الليل، تجد نفسك تبحث عن الهواء، وقد تشعر بشخير حاد ونوبات من الاختناق. هذا ليس مجرد إرهاق جسدي، بل يمثل حالة خطيرة تعرف بانقطاع النفس الانسدادي النومي. يحدث هذا الانقطاع عندما تسترخي عضلات الحلق، مما يتسبب في إغلاق مجرى الهواء. وعندما يتوقف تدفق الأكسجين للدماغ، يتم إجبار الجسم على إرسال إشارات قوية للاستيقاظ، مما يؤدي إلى انقطاعات متكررة في نومك. من بين أعراض انقطاع النفس النومي تأتي المشاكل مثل الشخير المتقطع، الصداع المستمر، والرغبة المفاجئة للنوم أثناء العمل. يتطلب الأمر استشارة طبية، حيث أن إهماله قد يزيد من مخاطر الإصابة بمشكلات صحية أخرى. من الحلول الفعالة لتقليل الأعراض يمكنك ضبط وضعية النوم أو استخدام جهاز ضغط الهواء. اعتني بصحتك وابق نشيطاً.